السلام عليكم. في هذه المحاضرة سوف نتعرف على نمو البكتيريا bacterial growth. The generation time is often used to describe the growth rate. زمن التكاثر أو زمن الجيل غالبا ما يعبر عنه بمعدل النمو growth rate. The generation time is the time required for the population to double. إذن تعريف الجنريشن تايم هو الوقت المطلوب لتضاعف المجتمع البكتيري population to doubles. The maximum generation time differ from various organisms. زمن الجيل يختلف باختلاف الكائنات. It may be as short as 20 minutes for some rapid growing pathogen and as long as 20 hours for others. يكون أقل من 20 دقيقة لبعض البكتيريا الممرضة، ويكون أكثر من 20 ساعة للبعض الآخر. مثال عليها المايكوبكتيريوم tuberculosis اللي تكون as long as 20 hours the generation time. Mycobacterium tuberculosis هي البكتيريا المسببة لمرض السل. Many pathogens have generation time of less than 30 minutes. معظم البكتيريا الممرضة تمتلك generation time زمن نمو أو زمن الجيل الذي يكون أقل من 30 دقيقة. Thus, their population can quickly become very large. لذلك هذه المجتمعات تكون سريعة أن تكون كبيرة جدا. One bacterium with a 30-minute generation time will grow overnight 12 hours into more than 1 billion cells. إذن خلية واحدة بكتيرية الجنريشن تايم 30 دقيقة، إذا تركت overnight لمدة 12 ساعة سوف تتكون ما يقارب ال 1 billion cell. After less than 3 days بعد 3 أيام approximately growth نمو تقريبا نموها سيكون، طبعا هناك شرط with an unlimited supply of nutrients. بحالة نموها لمدة 3 أيام وتم تجهيزها بمغذيات غير محدودة. This culture would weight as much as planet Earth. سوف يتكون هذا الكلتشر، هذا المجتمع، هذا البكتيري يكون الوزن مالته تقريبا أكثر من الأرض. Growth is limited by يكون النمو محدد بعدد من العوامل، منها exhausted nutrient supplied or key resources نفاذ المغذيات المجهزة للبكتيريا، accumulation of toxic metabolic products تراكم نواتج الأيض السامة للبكتيريا، antibiotic from neighboring microbe or human المضادات الحيوية من الأحياء المجاورة أو من الإنسان، immune system الجهاز المناعي، بالإضافة إلى environmental conditions الظروف البيئية. كل هذه العوامل هي عوامل محددة لنمو البكتيريا. Growth requirement متطلبات النمو. ما هي متطلبات النمو؟ Major nutrient requirement for bacterial growth. هناك مغذيات ضرورية لنمو البكتيريا، هي الكربون to make all molecules. كربون
يكون جميع الجزيئات في خلية البكتيريا. نيتروجين. Protein and DNA are nitrogen rich compounds. إذن بروتينات والDNA هي مركبات نيتروجينية. Phosphorus is the membrane phospholipid and DNA. الفسفور يدخل بتركيب الغشاء الخلوي للبكتيريا بالإضافة إلى الDNA. سلفر الكبريت is proteins. السلفر يدخل بتكوين بعض أنواع البروتينات. and iron الحديد is many enzymes. يكون ككوإنزيم مساعد إنزيمي لكثير من الإنزيمات especially those involved in metabolism. خاصة الإنزيمات التي تشترك بعمليات الأيض الخلوي. Major nutrient sources. ما هي المصادر هذه المغذيات؟ جلوكوز. سكر الجلوكوز واحد من أهم المصادر المغذيات للنمو البكتيريا. Almost all pathogenic bacteria can grow on glucose. معظم البكتيريا الممرضة تستطيع النمو على الجلوكوز. other sugars بالإضافة إلى سكريات أخرى. proteins, peptides and amino acids. كل هذه هي عوامل أو مصادر مهمة لنمو البكتيريا كمغذيات. lipids الدهون. organic acid and alcohol الحوامض العضوية وكذلك الكحولات. Many nutrient sources serve as both an energy source and source of carbon for the synthesis of all cellular components. إذن العديد من المغذيات تعمل عمل مشترك كمصدر للطاقة بالإضافة إلى مصدر للكربون في بناء المركبات الخلوية. For example, in the presence of oxygen, many bacteria can oxidize about 50% of the glucose to the CO2 and water, and this produces enough energy to convert the remaining 50% of glucose to the cell material. على سبيل المثال، وجود الأكسجين بعض البكتيريا تستطيع أن تؤكسد 50% من الجلوكوز إلى CO2 and water، وهذه الطاقة هي كافية على تحويل ما تبقى من الجلوكوز اللي مقداره 50% إلى مركبات أو مكونات خلوية. Many bacteria can also use a wide variety of organic compounds. وكذلك بعض البكتيريا تستطيع أن تستخدم المركبات العضوية مثل الأمينو أسيد، DNA, lipid and other sugar depending upon what degradative enzyme they have، اعتمادا على الإنزيمات المحللة التي تمتلكها. The carbon sources that a bacterium used can be diagnostic. اعتمادا على مصدر الكربون البكتيريا التي تستخدمها نستطيع من خلالها أن نشخص هذه البكتيريا. وعدنا واحد من الأمثلة اللي هو بكتيريا نيسيريا as an example. Amino acid, peptides and proteins are excellent sources of carbon, nitrogen and sulfur. إذن الأحماض الأمينية والبيبتيدات والبروتين هي مصادر غنية بالكربون والنيتروجين والكبريت. Bacteria need a large amount of nitrogen to synthesize protein and nucleic acid. البكتيريا تحتاج إلى كميات كبيرة من النيتروجين لصناعة البروتينات والأحماض النووية.
Many pathogenic bacteria require the specific preformed amino acid. بعض البكتيريا المرضية تحتاج إلى أحماض أمينية خاصة amino acids and peptide can be taken up by bacteria. Protein cannot. إذن البكتيريا تستطيع أن تأخذ الأحماض الأمينية باعتبارها وحدات صغيرة ولا تستطيع أن تستخدم البروتين. too big. البروتين هو جزيئات كبيرة. Thus may be pathogens secreted proteases. إذن بالنسبة لوجود البروتين بعض البكتيريا لها القابلية على إفراز إنزيم البروتيز الذي يعمل على تحطيم البروتين إلى أحماض أمينية، وبالتالي تستطيع أن تستفاد من هذه الأحماض الأمينية كمصدر للنيتروجين والكبريت وكذلك للسلفر. أمونيا NH4 and nitrate are also possible nitrogen sources. بعض البكتيريا تستطيع أن تستخدم الأمونيا وكذلك النيتريت كمصدر للنيتروجين. Microbes secrete nuclease to break down available DNA and RNA. Microbes can take up nucleotides that can be used as carbon, nitrogen, phosphor sources or for their own nucleic acid synthesis. الميكروب يفرز انزيم النيوكلييز الذي هذا الانزيم يقوم بتحطيم الدي ان اي والار ان اي، وبالتالي سوف ينتج النيوكليوتيد الذي تستطيع الميكروب من استخدامه كمصدر للكربون والنيتروجين والفسفور لبناء النيوكليك اسيد الخاص بالميكروب. Microbes may produce phospholipase that act on host cell membrane. كذلك الميكروب يستطيع إنتاج إنزيم الفوسفولايبيز. هذا الإنزيم يقوم بتحطيم أو يعمل على الغشاء الخلوي للمضيف وبالتالي يحطمه. إذن degradation of phospholipid from host cell membrane provide microbes with carbon, nitrogen, phosphor. إذن تحطيم الدهون الفسفورية التي تكون موجودة بالغشاء الخلوي للمضيف سوف يزود الميكروب بمصادر الكربون والنيتروجين والفوسفورس. or low iron levels can induce phospholipase production. Host cell lysis by phospholipase activity yields iron. إذن المستوى المنخفض من الفوسفور وكذلك الحديد يستطيع حث الفوسفولايبيز انزيم الفوسفولايبيز على تحلل الخلايا المضيف، وبالتالي فعالية الفوسفولايبيز سوف ينتج عنها الحديد. Pathogenesis often results from microbes assessing host nutrients. Microflora organisms are provided for by the host. بعض الممرضات أو بعض البكتيريا تستطيع أن تنتج زيادة من مغذيات المضيف. مثالها البكتيريا الميكروفلورا، وهي من البكتيريا المتعايشة التي توجد في أمعاء الإنسان التي تزود المضيف بالعديد من المغذيات. Growth factors عوامل النمو. Growth factor are organic compounds that are not metabolized to supply energy, but are used to make metabolite that the bacterium cannot be synthesized themselves. إذن عوامل النمو هي مركبات عضوية تضاف ليس لتجهيز الطاقة وإنما لعمليات الأيض لكون البكتيريا لا تستطيع صناعتها بنفسها. E. coli need no growth factor and can grow on glucose, NH4, ammonia, and inorganic ions. بالنسبة للبكتيريا الإي كولاي لا تحتاج إلى عوامل نمو، تستطيع أن تنمو على سكر الجلوكوز مع الأمونيا وإضافة بعض الأيونات اللا عضوية.
Many host-associated microbes required one or more specific growth factor in addition to the carbon sources. إذن المضيف يجهز الميكروب بمتطلبات واحدة أو أكثر من عوامل النمو الخاصة بالإضافة إلى مصدر الكربون. Different organisms require different growth factor. اختلاف الكائنات تحتاج إلى عوامل نمو مختلفة. Some are fastidious. بعض الكائنات تكون شديدة الحساسية، أي أنها تحتاج إلى عوامل نمو خاصة لنموها وتكاثرها. The requirement for growth factor can be diagnostic. إذن المتطلبات عوامل النمو من خلالها نستطيع أن تتم عملية التشخيص، مثل هيموفيلس كمثال لهذه البكتيريا. Physical requirements for bacterial growth. المتطلبات الفيزيائية لنمو البكتيريا. Growth rate معدل النمو generation time are affected by the environment. إذن معدل النمو يتأثر العوامل البيئية. من هذه العوامل البيئية temperature درجة الحرارة. For each organism there is an optimal temperature for growth and a range of temperatures at which growth will occur. لكل كائن حي له درجة حرارة مثلى للنمو، وكذلك يستطيع النمو بمدى من درجات الحرارة. Most pathogens usually grow best at 37 Celsius body temperature. معظم بكتيريا الممرضة أفضل نمو لدرجة 37 وهي درجة حرارة الجسم. Environmental bacteria often temperature grow better at room 22 to 30 Celsius. أما بالنسبة للبكتيريا التي تنمو في البيئة فأفضل درجة حرارة لنموها هي درجة حرارة الغرفة، أي ما بين 22 درجة إلى 30 درجة سيليزي. Some bacteria Legionella are capable of growing at high temperature near 45 Celsius. بعض البكتيريا تستطيع النمو بدرجات حرارة عالية مثل بكتيريا ليغونيليا التي تنمو بدرجة حرارة 45 درجة. A good refrigerator below 4 Celsius will prevent growth of most pathogens. إذن بحالة درجة الحرارة 4 سيليزي الثلاجة will prevent تمنع نمو معظم البكتيريا الممرضة. However, Listeria, a causative agent of food poisoning, can grow at or below 4 Celsius. بعض البكتيريا المسببة لتسمم الغذاء مثل بكتيريا الليستيريا تستطيع أن تنمو بأقل من 4 سيليزي. pH affect the growth rate of bacteria, and as for temperature, there exists a range and an optimum for each species. إذن عامل ال pH هو أحد العوامل الذي يؤثر على معدل نمو البكتيريا كما في حالة درجة الحرارة. هناك مدى وكذلك هناك درجة مثلى لنمو كل نوع من أنواع البكتيريا. For pathogens, this is usually pH 6 to 8 with an optimum at 7.4. إذن بالنسبة للبكتيريا الممرضة هناك المدى للPH هو من 6 إلى 8، بينما درجة الPH المثلى للنمو هي 7 و4 Clostridium botulinum, which produced a botulinum toxin that caused botulism,
It's more of a problem in canned foods with less acidity. بالنسبة للبكتيريا كلوستريديوم بوتولينيوم، وهي واحدة من البكتيريا التي تفرز سموم، وبالتالي تسبب تسمم غذائي، وخاصة تسبب مشاكل بالمعلبات مما يؤدي إلى ارتفاع الأسيديتي في داخل هذه المواد الغذائية. Osmotic conditions. Very high salt and sugar concentration inhibit growth of many pathogens. بالنسبة للظروف الأزموزية، فإن التراكيز العالية من الملح أو السكر لها القابلية على تثبيط النمو معظم البكتيريا المرضية. Most bacteria don't need to regulate their internal osmolarity because they are enclosed by a cell wall capable of withstanding a considerable internal osmotic pressure. معظم البكتيريا لا تحتاج إلى تنظيم عملية الإزموزية الداخلية، لأنها تكون محاطة بالجدار الخلوي الذي يكون له القابلية على تحمل التغيرات بالضغط الإزموزي الداخلي. Contrast this to the red blood cell. على العكس من خلايا الدم الحمراء RBCs, which will burst if placed in distilled water. تكون خلايا الدم الحمراء تنفجر بحالة أنه توضع بماء مقطر and must be maintained in physiological saline. يجب أن نحافظ عليها بوضعها بالمحلول الملح الفسيولوجي الذي يكون 0.85% NaCl. The osmotic strength of a medium can be adjusted by addition of ions such as NaCl or non-metabolized sugar such as sucrose. نستطيع أن نحافظ على قوة الإزموزية بواسطة إضافة بعض الأيونات مثل NaCl ملح الطعام، أو بواسطة المواد مثل الشجر، مواد سكرية كالسكروز. Phases of growth in the bacterial growth. مراحل النمو أو أطوار النمو. The growth of bacterial culture is usually portrayed by plotting the number of cells on the logarithmic scale as a function of time. مراحل النمو أو أطوار النمو للبكتيري تم تخطيطها أو تصويرها على شكل منحنى أو مقياس لوغاريتمي يمثل منحنى النمو. A growth culture contains 4 phases. منحنى النمو يتكون من 4 أطوار. Lag phase, metabolic activity but no increase in numbers. الطور الأول هو الطور lag phase، وهو يمثل فعالية أيضية، لكن لا يحدث في هذا الطور زيادة بالأعداد. Adaptation to the host environment، إذن هو عملية تكيف للبكتيريا على بيئة المضيف. When bacteria are inoculated into the fresh medium, reproduction doesn't usually begin immediately. إذن عندما يتم تلقيح البكتيريا بوسط جديد، عملية التضاعف لا تحدث بصورة آنية، ولكن تحتاج إلى عملية تكيف إلى هذا الوسط قبل عملية التضاعف. During the lag phase, cell mass and size begin to increase before cell numbers increase, and the synthesis of macromolecules, RNA, protein, needed for growth in the new medium occurs.
إذن خلال هذا الطور اللي هو الطور اللاج فيز الذي يسمى طور التأخر أو الطور البطيء، يحدث زيادة بحجم وكتلة الخلية قبل عملية الزيادة بالعدد، وذلك من خلال تصنيع الماكرو موليكيولز، الجزيئات الكبيرة مثل البروتينات والRNA والDNA أو السكريات التي تحتاج هذه الجزيئات الكبيرة بعملية النمو. The length of the lag phase depend on طول هذا الطور يعتمد على عدة أمور، منها kind of bacteria نوع البكتيريا، the age and the size of the inoculum حجم وعمر اللاقحة أو التلقيح، the nature of the medium طبيعة الوسط البكتيري from which they were taken الذي يتم الأخذ من عنده، and the nutrient present in the new medium والمغذيات الموجودة بالوسط الجديد. كل هذه العوامل تعتمد عليها طول اللاج فيس. log or exponential growth phase طور النمو الأسي. During the exponential growth phase, cell numbers increase in the logarithmic manner with a constant generation time. خلال الطور النمو الثاني الطور النمو الأسي يكون هناك زيادة بعدد الخلايا، تكون هذه الزيادة هي زيادة لوغاريتمية مع ثبوت زمن الجيل. Each cell generation result in doubling of the population وتكون هذه النتيجة هي تضاعف الجيل. Most bacteria reproduced by binary fission. إذن يكون معظم تكاثر الخلايا البكتيرية عن طريق الانقسام الثنائي الباينري فيشن. Both cell number and mass increased in coordinate manner during the log phase. إذن خلال هذا الطور الأسي يكون هناك زيادة بعدد الخلايا وكذلك بكتلة الخلايا. And measurements of either parameter can be used to determine the generation time. إذن هذان العاملان اللي هو cell number عدد الخلايا والماس والكتلة من خلالها نستطيع أن نحدد زمن الجيل. The rate of cell division is dependent on the type of organisms. إذن معدل الانقسام الخلوي يعتمد على عدد من الأمور، أهمها type of organisms نوع الكائن، the nature of the medium طبيعة الوسط، the temperature درجة الحرارة، and for aerobic organism بالنسبة للكائنات الهوائية يكون the rate of aeration تكون معدل التهوية أيضا واحد من العوامل التي تعتمد عليها معدل الانقسام phase. Logarithmic growth becomes slow because of accumulation of the waste product, exhaustion of nutrient, change in pH or decrease in oxygen tension. في هذا الطور طور الثبات يكون عملية النمو اللوغاريتمي تصبح أبطأ، وذلك لحدوث عدد من الأمور منها accumulation of the waste product تراكم نواتج الفضلات بالإضافة إلى نفاذ المغذيات وتغيير بالPH بالإضافة إلى نقصان الأكسجين. The population then enter the stationary phase in which the number of viable cells remain about constant. في هذه الظروف تدخل البكتيريا إلى طور الثبات الذي يكون به عدد الخلايا الحية تقريبا تبقى ثابتة.
Usually there is a steady state, حالة استقرار, in which some cell die and other continue to divide. إذن بهذا الطور تكون هناك حالة استقرار، بأن تكون هناك بعض الخلايا تموت والبعض الآخر تستمر على الانقسام. Enter into the stationary phase or even starvation for a required nutrient need not result in the killing of the most bacteria. إذن الدخول بهذا الطور، طور الثبات، يكون هناك تحدث مجاعة بسبب نقص المغذيات المطلوبة، وبالتالي يكون هناك قتل لمعظم أنواع البكتيريا. This phase may last for only a few hours, but in some cases can last for days, months or years, depend on the species and condition. في طور الثبات يكون فقط لعدة ساعات، لكن في بعض الحالات الخاصة يستمر لأيام أو أشهر أو حتى لسنين، وهذا يعتمد على نوع البكتيريا بالإضافة إلى الظروف. Almost all pathogenic bacteria will grow to a concentration between. إذن معظم البكتيريا المرضية تنمو بتراكيز ما بين 5 في 10 أس 8 إلى 1 في 10 أس 9 بكتيريا بالمل الواحد. At the stationary phase when grown in the test tube and lab، عندما ننمي هذه البكتيريا في أنبوب اختبار في المختبر. Death phase، طور الموت، وهو الطور الرابع من أطوار نمو البكتيريا. The rate of death exceed the rate of reproduction. معدل الموت يتجاوز معدل التكاثر في هذا الطور. And the number of viable cell declines. وعدد الخلايا الحية يتناقص. The length of time before all cells have died differ markedly for various organisms. إذن طول هذا الزمن قبل موت جميع الخلايا يختلف باختلاف الكائن. Some species have a very short death phase. بعض الأنواع تمتاز بأنها تمتلك طور موت جدا قصير. Whereas others may take weeks or even years. بينما البعض الآخر طور الموت يستمر لعدة أسابيع أو حتى عدد من السنوات. Before all the cells in the culture have died. قبل موت جميع الخلايا في هذا الوسط. During this phase, cells often assume unusual shape. إذن من خلال هذا الطور الديث فيز يكون هناك شكل غير طبيعي للخلايا، making it difficult to recognize bacteria in old culture. لهذا السبب يكون هناك صعوبة بالتعرف على البكتيريا بالأوساط القديمة. التعرف على شكل هذه البكتيريا والتعرف على أنواعها يكون صعب نتيجة لحدوث تغير بشكل الخلايا البكتيرية.